السلام عليكم ورحمة الله. معكم غالية الزيد. أنا أخصائية تخاطب والبلع من مستشفى الملك فيصل التخصصي ومركز الأبحاث. اليوم كجزء من الحملة الإلكترونية للتوعية بالتخاطب راح نتكلم عن التعاون بين أخصائي التخاطب والعلاج الوظيفي والطبيعي. فضلا شاركونا في هاشتاج معا نحدث التغيير. كبداية بس أبغى أعرف عن دور أخصائي العلاج الطبيعي ودور أخصائي العلاج الوظيفي. بعدين راح نتكلم عن أهدافنا المشتركة كفريق. في البداية أخصائي العلاج الطبيعي دائما تركيزهم يكون على المهارات الحركية الكبرى. يتم تقييم وعلاج أي شخص عنده إصابة أو ألم ناتج عن عوامل بيئية، إصابة حدثت، أمراض أو تقدم في العمر. بالنسبة للأخصائي العلاج الوظيفي تركيزهم يكون على المهارات الدقيقة الحركية كاستخدام الأدوات، مهارات ما قبل الكتابة، ممكن التتبع البصري، مهارات الانتباه والإدراك، ومهارات الحسية أو المشاكل الحسية ممكن يشتغلون عليها. بشكل عام احنا لما نشتغل مع بعض نحاول لما نختار هدف مشترك نحاول نساعد بعض عشان نوصل أقصى مرحلة من الوظيفية، يكون شيء وظيفي خلال حياته اليومية للمريض. بالنسبة لعملنا مع أخصائيين العلاج الطبيعي هدفهم لما يركزون على وضعية الجلوس مع المريض، احنا يفرق معانا وضعية الجلوس خلال الأكل، وهذا يقلل من احتمالية حصول الشرقات أو أي مشاكل وقت الأكل. كل ما كان وضعية الجلوس مستقيمة أفضل وقت الأكل. بالنسبة للعمل مع أخصائيين العلاج الوظيفي أهدافنا المشتركة تكون أكثر معاهم. فمثلا أخصائيين العلاج الوظيفي يهتمون بأنه المريض يوصل أقصى مرحلة من الاستقلالية خلال اليوم. فمثلا وقت الأكل يركزون على التحكم بالرقبة، وهذا كمان يفيدنا في أمان البلع. ممكن مثلا يشتغلون على مهارات استخدام الأدوات مثل الملعقة. احنا نركز كمان الكمية الموجودة بالملعقة أو وين نوجهها في أي جهة عشان نساعد الشخص أنه يأكل بشكل آمن ومناسب بحسب مهاراته. ممكن كمان نشتغل على مهارات التتبع البصري والمهارات الدقيقة. احنا نستفيد منها كأخصائيين تخاطب لما نستخدم وسائل تواصل بديلة أو مساعدة. فلما يكون الشخص عنده مشاكل بالتتبع البصري أو ما يقدر يضغط جهة معينة، أخصائيين العلاج الوظيفي يساعدونا يا باستراتيجيات أو أدوات تكون مساعدة عشان يقدر باستخدام هذه الوسيلة يتواصل بشكل أفضل. الشيء الأخير اللي ممكن نشتغل عليه مشاكل تقبل الطعام. طبعا مشاكل تقبل الطعام فيها تقريبا نوعين، اللي هي مشاكل السلوكية والمشاكل الحسية. هذه بعد التقييم نشوف كيف تدخلنا فيها. لكن بالنسبة للمشاكل الحسية اللي هو مثلا الطفل ما يتقبل نوع معين من الأكل، يفضل كل الأكل يكون ناشف، ما يفضل ياكل شيء لين، أو مثلا كل الحمية حقته معتمدة على سوائل، ما يأكل أي شيء صلب. هنا نتأكد إذا هي مشاكل حسية نشتغل مع أخصائي العلاج الوظيفي على هذه الأهداف. وهذول الأطفال اللي يكون عندهم عدم تقبل طعام ممكن يكون عندهم مشاكل حسية أخرى مثل اللمس، مثل البصر، أو التوازن. يصير ما يتقبل أي أحد يحرك حركة مفاجئة، أو ما يتقبل يلمس ملمس معين، أو يلبس نوع قماش معين. فإحنا على حسب المشاكل اللي نشوفها ممكن نشتغل مع بعض على نفس الأهداف. بالنسبة للمشاكل الإدراكية
هو هدف مشترك بيننا وبين أخصائيين العلاج الوظيفي، ممكن كلنا نحدد هذه الأهداف ونشتغل عليها في العلاج. ولكن أخصائيين التخاطب ممكن يساعدون في المشاكل اللغوية ويعطون نصائح للأخصائيين الآخرين أنهم يطبقونها حتى بوقت الجلسات عشان يوصلون لتواصل أفضل مع مرضاهم. فمثلا الأشخاص اللي يكونون عندهم مشاكل استيعابية أو صعب عليهم يتبعون أوامر معقدة، بحسب تقييمنا اللي احنا نشوفه انه ممكن هذا المريض يتبع أوامر بسيطة، فنصير نقول للأخصائيين العلاج الطبيعي والوظيفي وقت ما تسوون التدريبات وتطلبون من المريض أمر معين، اطلبوه بطريقة مبسطة، لا تستخدمون أمرين بنفس الوقت. يعني مثلا بس ارفع يدك، ممكن حتى سرعة الكلام، طريقة الكلام، نعطيهم نصائح كيف يتواصلون مع مرضاهم. هذا بشكل عام ممكن نكون غطينا كل الأهداف اللي نشتغل مع أخصائيين العلاج الطبيعي والوظيفي. والآن مع فقرة الأسئلة. طيب السؤال الأول يقول: هل كل طفل ما يقبل الأكل يحتاج علاج؟ هنا لازم كمان نفهم الشكوى أكثر. هل الطفل يطول في وقت الوجبة أو كشخص بالغ هل يطول في وقت الوجبة، أو هل هذا قاعد يأثر على وزنه؟ شيء ثالث، ايش اللي يتقبله وما يتقبله؟ هل هذا الشيء قاعد يأثر عليه في حياته اليومية؟ مثلا يطلع مع أطفال ثانيين كلهم يخلصون الوجبة وهو ما يخلصها، أو كلهم يأكلون أي نوع من الأكل وهو في أشياء فقط معينة اللي يأكلها. هنا إذا أي شكوى تشتكيها الأم على طفلها طبعا يحتاج تقييم كامل، ناخذ تاريخ كامل عن الطفل ونسوي التقييم، نشوف إيش الأشياء اللي هو يتقبلها أو ما يتقبلها، وبعدين نحدد الخطة العلاجية. السؤال الثاني: طيب طفلي عنده سيلان في اللعاب، من المختص الذي أستشيره؟ ممكن أخصائيين العلاج الوظيفي من أهدافهم أن يعالجون سيلان اللعاب، ومن ناحيتنا كأخصائيين تخاطب ممكن نعطي تمارين أو تدريبات عضلية وحسية قد تقلل من سيلان اللعاب. وأي مختص يكون تدرب على استخدام شريط الطب اللازق هو من واحد من الخيارات اللي قد تفيد في التحكم مع سيلان اللعاب. لو في أسئلة ثانية: ما هي مساوئ استخدام التغذية البديلة؟ لما يكون الشخص على أنبوب تغذية زي ما ذكرتكم من قبل أخصائية أمنية، ممكن يكون الهدفين: يا أنه الشخص هذا ما هو آمن له ياخذ عن طريق فمه، أو يكون ما هو كافي له ياخذ عن طريق فمه، فلازم الأنبوب كتغذية بديلة عشان نضمن أمان وكفاية الأكل. فلما يكون الشخص آمن ياخذ عن طريق الفم لكن قاعد يعتمد اعتماد كلي، خصوصا مع الأطفال واللي يكون فترة طويلة تعودوا على التغذية البديلة، فيصير ما يتقبلون شيء عن طريق فمهم. بعض الحالات، مو كل الحالات، لكن كثير منهم إذا اعتمدوا اعتماد كلي على الأنبوب صعب عليهم يتقبلون شيء عن طريق الفم. السؤال اللي بعده: ما الوقت المناسب للطفل لبدء الأكل غير الحليب؟ بحسب منظمة الصحة العالمية أنه نبدأ نعطي الأطفال الأكل بعمر 6 أشهر، الأكل المهروس. طيب هل توجد نصائح للأطفال المصابين بالتأتأة وصعوبات النطق، وهل يوجد علاج؟ يفضل أي أهل شاكين أنه طفلهم عنده مشكلة تأتأة أو نطق أو أي مشكلة قاعدة تأثر على التواصل مع الأشخاص، أو قاعدين يلاحظون فرق كبير مهارات التواصل بين الطفل وأقرانه، يفضل أنهم يروحون لأخصائي تخاطب، نسوي لهم تقييم وبعدها نحدد الخطة العلاجية.
بس بشكل عام للمصابين بالتأتأة دائما النصائح للأهل لا تقاطعون الطفل، خلوه يكمل كلامه. دائما بطئوا طريقة كلامكم أنتوا تتكلمون معاهم، لا تحاولون تكملون الكلام عنهم. هذه بس نصائح بسيطة، بس إلين ما تشوفون التقييم والعلاج يكون أفضل. وشكرا لكم لحسن استماعكم، أتمنى أفدناكم. شكرا.